رسالة من النجف للكوفة وديها، قصيدة معنونة وكاتبها بن ذيقار، قصيدة معنونة وكاتبها بن ذيقار، شرط تلقى احترام وفخر غاطيها، أوديها بظرف وتحول بصنعاء، تسولف وي مدنها وي ضواحيها، أحط بيها اعتزاز وشرط بيها جلال، لأن عبد الملك يقرب معانيها، أقول له من النجف سيد علي حييك، جهودك غانمة مرجع يحييها، يخصك بالشكر أبو جبريل، يخصك بالشكر خلك بهالمنوال، يخصك بالشكر صلح ما ينفع لها خبط صافيها، يقول الراي رايك يا ابن حيدر زود، صواريخك رعب ما حد يلاقيها، وعلى عندك زلم تفرح بطار الموت، المثل هاي الرجال نبوس رجليها، وعلى عندك زلم تفرح بطار الموت، المثل هاي الرجال نبوس رجليها، يا بعد اسم العروبة وبعد هذا وذاك وبعد كل الذيول الخير ما بيها، يروحوا لك فداء سعود وابن سعود وبلدان الخليج ومن يواليها، يقينا موش وحدك وكو سناد وياك، يقينا موش وحدك وكو سناد وياك، ابو صالح العركة اللي يشرف عليها، يقينا يا بعد اسم العروبة وبعد هذا وذاك وبعد كل الذيول الخير ما بيها، يروحوا لك فداء سعود وابن سعود وبلدان الخليج ومن يواليها، يقينا موش وحدك وكو سناد وياك، ابو صالح الغائم ابو صالح العركة اللي يشرف عليها، رايتكم تظل ويشيلها الموعود، وعلى الموعود هاي الراية راعيها. استغفر الله لي ولكم وافلح من صلى على محمد وآل محمد.